السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوان، احنا نعرف الكوميديا، يعني الكوميديا اما تمثيل كوميدي واما واحد يضحك مثلا كوميديا، لكن او مجنون يعني ما يفتهم يصير كوميدي يضحكون عليه، لكن عاقل عقله كوميدي، عاقل عقله كوميدي عجيب. هسه مثل والله العظيم يعني شغله تضحك، يعني هسه مناظرة بين حسين الباس ومجتبى الزركوشي الشيخ الشيعة الله يحفظه حول ولادة الإمام المهدي، فقدم أدلة مجتبى الزركوشي وعن خروج الإمام. حسين الباس يقول له؟ يقول له خروج الإمام يعني ولاده. بالله عليكم ولاده. يعني امامكم من يظهر او تتلقونه وترضعونه وتكبرونه ويقوم بالامر. لك شنو ولاده؟ بابا خروج الامام يخرج بالامر، يخرج بالامر، يملأها قسطا وعدلا كما موليت ظلما وجورا، فكيف يخرج؟ زين انت عندك الخروج بس يعني ماكو خروج غيره. يعني عقب الخروج ذاك اللي بقلبي. بس يعني هسه خرج الى ساحة القتال، يعني خرج من بيته، يعني خرج الى ساحة القتال يطب خرب عقلك. كنت شنو؟ الله من طلع عقول انت وين كنت؟ وين كنت انت؟